السلام عليكم شباب، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله اون فا فيغ ان اكزرسيس، غادي نخدموا واحد التمرين مزيان فيه البيلون وفيه السي بي سي. وديما فاش كيتعطى هاد النوعيه ديال التمارين كيكون عندك واحد التحدي. شنو هو التحدي؟ خصك تلقى نفس الريزولطا فيهم بجوج. يعني ملي غتخدم البيلون غتلقى فيه ريزولطا، وملي تخدم السي بي سي غتلقى ريزولطا. غير هو هاد الريزولطا خصها تخرج نفسها بدي مونطون. يعني غتخدم في البيلون بدي مونطون في شكل، وفي السي بي سي دي مونطون في شكل، ولكن في الاخر خصك تلقى نفس الريزولطا. هذا هو التحدي اللي عندنا. اوكي، نبداو على بركه الله. نحاولوا نقراو ليكزارسيس اونصومبل، ونحاولوا نخدموه اونصومبل ان شاء الله. سي بون. دونك الا كنتي اول مره كتشاهدني، دونك بلا ما نوصيك ياك، دونك عارف شنو خصك دير، دونك بلا ما نقولها لك. نبداو على بركة الله. Donc, عندنا l'entreprise Larabas. Donc, هذا exercice 3-5. L'entreprise Laraba est une entreprise individuelle. كنقولوا entreprise individuelle يعني مقاولة فردية spécialisée dans la production et la commercialisation des produits laitiers. Donc, كدير جوج ديال الأنشطة مختلفة، كدير الإنتاج وكذلك التجارة. Donc, كتبيع وكتشري في les produits laitiers. Très bien. Au 31/12 2014. دونك ملي كيعطيوني هاد لا دات دو فان داني 31/12، دونك اوتوماتيكمون كنعرف بان في البيلون، هاد البيلون اللي غادي نصاوب غيكون ان بيلون دو كلوتور، يعني بيلون دو فان ديكزارسيس. سكي في غادي يكون فيه الريزولتا خصني نلقاه. Il vous remet les états des comptes de situation et de gestion. دونك اول حاجه état des comptes de situation. هذا شنو كنقصدو بلي كونت دو سيتوياسيون؟ هما لي كونت دو بيلون كيبدا من لا كلاس واحد وكيسالي في لا كلاس 5. دونك يعني 1 2 3 4 5. ندوزو للطابلو الثاني سميتو ايتا دي كونت دو جيستيون. ايتا دو كونت دو جيستيون يعني هما لي كونت دو سي بي سي، يعني فيهم لا كلاس 6 و لا كلاس 7. نتمنى الامور تكون واضحه بالنسبه لكم. تري بيان. نشوفوا هاد لي زيليمون وغادي نحاولوا نعرفوا كل اليمون فين خصو يكون. مني غادي نقول موبيلي دو بيرو، دونك موبيلي دو بيرو فين خصو يكون؟ خصو يكون فين هي معاك؟ دونك في لي موبيليزاسيون كوربوريل. تري بيان. جو في فير كوم سا. دونك لورسكو جو دي، دونك نبداو بالاول. غادي نشوفوا كل اليمون على حده. نتمنى ان كلشي يكون كيبان لكم بوضوح. غنحاول نفهم كل ما غنقرا اليمون، هذا ليليمون سي ان كونت. كل ما غنقرا خصني نعرف فين خصني نديرو في البيلون. البيلون كما قلت لكم ديجا، قلت لكم سي ان تابلو. هو هذا لو تابلو هو اللي عندك في بلون كونطابل في الصفحه 46، بحال هو طابلو خاوي وانت خصك تعمرو. يعني ملي غتقرا هاد لي زيليمون اللي غادي نذكرو في التمرين خصك تعرف فين توظفهم في البيلون. اوكي، نبداو على بركه الله. موبيليي دو بيرو فيه 20000 درهم، فين خصو يتحط؟ دونك سي كوا سا؟ دونك سي اون ايموبيليزاسيون، دونك غيكون في لاكتيف ايموبيليزي. دونك في لاكتيف ايموبيليزي، ولكن اش من روبريك؟ واش immobilisation non valeur ولا incorporelle ولا corporelle؟ دونك موبيلي دو بيرو سي اون immobilisation corporelle، وغادي نشوف فين هي الرتبه ديالها. دونك غادي يجي في هذه الرتبه موبيليي اي ماتيريال دو بيرو، اني كندخلو في هذا لو بوست. اوكي، رد معايا البال. دونك موبيليي دو بيرو هاد 20000 درهم، دونك خصها تسجل في موبيليي اي ماتيريال دو بيرو. دونك الا جيت شفت هنا دونك كاين 42500، يعني عندي خطا. نو، ماشي عندك خطا، حيت هذا بوست، وبوست كيجمع مجموعه ديال لي كونط. دونك هنا كاينين دي زيليمون اللي عندهم علاقه بالموبيلي الماتيريال دو بيرو، دونك خصنا نجبدوهم. دونك حنايا غنمشيو ايطاب باغ ايطاب باش نعرفوا كل اليمون على حده. دونك موبيلي دو بيرو نجيو نسجلوه هنايا. دونك نشوف الا بغا يتسجل لي هنا. اوكي، دونك موبيلي دو بيرو. دونك كاين 20000 درهم. Très bien. أنا سجلت 20000 درهم. ده ça concerne quoi? Mobilier de bureau. C'est bon? Très bien. ندوزو للمرحلة الأخرى. دونك هي هادي، هضرنا دابا على هادي. اوكي، موبيلي دو بيرو. هضرنا على موبيلي دو بيرو. ندوزو للكونستركسيون. كونستركسيون فين غتسجل؟ غتسجل في ايموبيليزاسيون كوربوريل. دونك غتسجل هنا كونستركسيون. قلت
350 ألف، يعني ما عنده علاقة بالبنايات. كندوز للأخرى بري أو بيرسونيل. بري أو بيرسونيل فين داخل هاد 117 ألف؟ بري أو بيرسونيل غتدخل في إيموبيليزاسيون فينونسيير. إيموبيليزاسيون فينونسيير كتجي من بعد لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك غندير إيموبيليزاسيون فينونسيير شحال فيها؟ بري إيموبيليزي بالضبط 117 ألف. هذا هو لو بوست كونسيرني. لو كونت سي بري أو بيرسونيل. كنعرف نميز ما بين الكونت وما بين البوست بطبيعة الحال. الكونت هو اللي فيه 4 الأرقام، البوست هو اللي فيه 3 الأرقام، الروبريك فيها 2 أرقام ولا كلاس فيها رقم واحد. دونك كنهضروا على لا كلاس 2، كنهضروا على إيموبيليزاسيون فينونسيير اللي هي الروبريك، و بري إيموبيليزي. بري إيموبيليزي سي ان بوست، و لو كونت سي بري أو بيرسونيل 117 ألف. تقول لي واش ضروري خصني ندير بحال هكا؟ دونك إلا قلت لك ضروري، ضروري بمعنى ضروري، لأن هذا هو لو bilan de l'entreprise selon le PCG, selon le plan comptable général des entreprises marocaines. خصو يترسم بهذه الطريقة. كنسجلو لا كلاس، من موراها الروبريك، من موراها البوست. الكونت نورمالمون ما كيتكتبش، ولكن للتبسيط كنقولوا نقدروا اننا نزيدوه من بعد كما درت في هاد موبيلي اي ماتيريال دو بيرو. انا سجلت 20000 درهم، وغادي نلقى غادي نصادف دي زيليمون هنا اللي غادي نزيدهم اوكي باش يعطيني هاد المونطون جلوبال اللي هو 42500. تري بيان. دونك بري او بيرسونيل هضرنا عليه، دونك 117000 هو في بلاصتو سي بون. ماتيريال انفورماتيك. ماتيريال انفورماتيك 15000. فين كيدخل ماتيريال انفورماتيك؟ كيدخل في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، وبالضبط فين؟ موبيلي اي ماتيريال دو بيرو. دونك شحال فيه لو مونطون؟ 15000 درهم. اوكي 15000 درهم. جو في اسيي دو لو نوتي. دونك إلا بغا يعطي ليا فوالا كوم سا 15000. نحاول 15000 درهم. غطيت على شي حويجات اخرين، المهم نتمنى ان الميساج يوصل. دونك عندي ماتيريال انفورماتيك 15000 درهم. فري دو كونستيتيوسيون 10000. فري دو كونستيتيوسيون هادي فين كيدخل؟ في لي زيموبيليزاسيون او نون فالور. فين لي زيموبيليزاسيون نون فالور؟ هي الاولى، هي باش كنبدا. دونك بالضبط فين؟ فاش من البوست فري بريليمينير شحال؟ 10000 درهم. الا بغيتي تضيف دير فري بريليمينير ودير تحت منها فري دو كونستيتيوسيون ماشي اشكال. دونك غتسجل هذا ودير 10000 درهم. اسبيس اون كاس. اسبيس اون كاس فين كيكون هذا؟ في لا تريزوري اكتيف. دونك غنمشي لتحت تريزوري اكتيف كاس، وغادي نحط 7500 درهم هي اللي عندي. من بعد عندي ماتيريال دو بيرو. ماتيريال دو بيرو فيه 7500. 7500 هادي فين غتسجل؟ بطبيعة الحال في لي زيموبيليسيون كوربوريل، وبالضبط في البوست موبيلي ماتيريال دو بيرو. شحال قلنا؟ 7500. 7500. جو في نوتي 7500. اوكي دونك عندي ثلاثه ديال الحويجات. دونك هادو الا جمعتهم، دونك جو شيرش كالكولاتريس ici. فوالا في هنايا، فوالا elle est là. اوكي دونك جو في فير لي كالكول. دونك عندي 20000 درهم، 20000 بلس 15000 بلس 7500. دونك كومبيان ça fait 42500. دونك هو لو مونطون اللي عندي هنا. دونك عرفتو دابا 42500 منين جات؟ دونك عندنا من 3 زيليمون. واضح؟ تري بيان. واش ممكن انني نكتب البوست وتحت منه نكتب هاد لي كونط؟ ممكن اسيدي، هذا للتبسيط، ولكن احسن طريقه اللي كنذكروا هو كتكتب البوست وكتجمع فيه الاشياء اللي كتنتمي ليه، كما شفنا في هذا التمرين. موبيلي ماتيريال دو بيرو، لقينا فيه الموبيلي دو بيرو، لقينا فيه الماتيريال دو بيرو والماتيريال انفورماتيك. منين جمعناهم عطانا هذا لو مونطون هو اللي كتبناه. نتمنى الامور تكون واضحه. دونك جو في افاسي تو سا. دونك غنجي نمسح هادشي. فوالا تري بيان. دونك فهمنا دابا هاد المونطون منين جانا. ندوزو لحاجه اخرى. قلنا ماتيريال دو بيرو. اون بران اوبري ديتابليسمون دو كريدي. اون بران اوبري ديتابليسمون دو كريدي فين كيتسجل هذا في الفينونسمون بيرمانون في كلاس واحد، والرقم ديالو بالضبط هو 1481. دونك اون بران اوبري ديتابليسمون دو كريدي، نيميرو دو كونت ديالو هو 1481. قلب بلون كونطابل غادي تلقاه مسجل. دونك حنا فين غنسجلوه؟ بالضبط في لا روبريك اللي هي 14 ديت دو فينونسمون. 148 اللي هي اوتر ديت دو فينونسمون 370,000. دونك بطبيعة الحال مكايناش 370,000. نديرو نفس الطريقة ديال قبيله.
دونك غادي نحاول ندير هنا واحد المعقوفة ici. اوكي دونك شنو كيكون فيها؟ عندنا الحاجة الأولى قلنا هي لومبران شحال فيها 228 000 درهم 228 000 درهم. دونك عندنا 228 000 درهم ديال لومبران. ابخي جو باس تيتر دو بارتيسيباسيون 8000. هاد 8000 فين غتكون؟ في لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير فين هما بالضبط؟ عندنا تيتر دو بارتيسيباسيون فيها 8000 درهم. امبيكابل. دونك ندوزو الفورنيسور. فورنيسور فين غيتسجل؟ في لا كلاس 4 يعني باسيف سيركولون. ديت دو باسيف سيركولون. عندنا لو بوست فورنيسور اي كونت راتاشي شحال فيه 200 000 درهم. دونك 200 000 درهم سي بون. ايتا كريديتور. ايتا كريديتور 12500 حتى هذا كيكون في الباسيف وبالضبط في الباسيف سيركولون يعني في لا كلاس 4. شنو كنعنيو بايتا كريديتور؟ هما لي زامبو كون دوا ا ليتا يعني الضرائب اللي خصنا نخلصوهم للدوله كيتسجلوا هنايا سون دي ديت شحال فيها 12500 سي بون. دونك من تحت الفورنيسور. ماتيريال دو ترونسبور. ماتيريال دو ترونسبور سي اون ايموبيليزاسيون. دونك هاد ليموبيليزاسيون فين غادي تكون؟ غتكون ايموبيليزاسيون كوربوريل يعني في لاكتيف ايموبيليزي بالضبط في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. ماتيريال دو ترونسبور شحال القيمه ديالها؟ 310000. كندوز للمرحله الاخرى اللي هي بنك سولد ديبيتور. دونك هذه فين غتكون؟ في تريزوري اكتيف. دونك غادي نمي تريزوري اكتيف. دونك غادي نحط بنك في 62000. Donc, l'élément suivant, c'est les fournisseurs d'immobilisation. Fournisseur d'immobilisation, شحال فيه 142 000 درهم. دونك هذا فين غادي يكون؟ هذا كيكون في الفينونسمون بيرمانون. الرقم ديالو هو 1486 يعني تحتاج تحت لومبران. لومبران الرقم ديالو 1481. فورنيسور ديموبيليزاسيون 1486. القيمه ديالو شحال؟ هي 142000. دونك جو في ميتر ici هي شحال؟ 142000. تري بيان 142000. نقلبوا على الكالكوليتريس ديالنا ونجمعوا هاد لي دوني. دونك شحال غيعطينا؟ دونك 228000 زائد تيك 220 زائد 142000 دونك تساوي شحال؟ 370000. دونك هي اللي كتشوفوا هنا 370000. نتمنى تكون الامور واضحه. جو في ايفاسي تو سا. فوالا نحيد هاد لي زيليمون. دونك هاد لو كونت هذا اوترو ديت دو فينونسمون يا كنكتب 370000 يا كنت ندير هاد لو ديتاي كندير هنايا تحت منه غندير اون برون اوبري دي زيتابليسمون دو كريدي 228000 وتحت منه غادي ندير فورنيسور دي موبيليزاسيون 142000 وبالتالي التوتال ديالهم كيساوي 370000. دونك من الاحسن كندير هكا لو ديتاي نقدر نزيدهم. هذه سي اون اوتر بوسيبيليتي سي بور سامبليفي لو ترافاي. اوكي passons à autre chose. Donc matière et fourniture. Donc ملي كنسمع matière et fourniture il y a pas d'achat ici. Donc ملي ما كيكونش achat donc automatiquement c'est quoi? C'est un stock. stock فين كيكون في la classe 3. La classe 3 يعني actif circulant hors trésorerie. ندوز l'actif circulant stock matière et fourniture 192000. اورغانيزم سوسيو. اورغانيزم سوسيو ديت. دونك ديما ملي كنبقى اورغانيزم سوسيو لو كنقصد بها لي ديت ولي ديت غيكونوا هنايا في لي كلاس ولا في لا كلاس 4. اورغانيزم سوسيو نلقاو في لا كلاس 4. نمشي لا كلاس 4. دونك تحت الفورنيسور القى اورغانيزم سوسيو شحال فيها 14000 درهم. يعني شحال كتسالني مثلا السيناسات ولا السيماع كنجمع هذاك التوتال وكنسجلو تمايا. ماتيريال اوتياج. دونك ماتيريال اوتياج سي اون ايموبيليزاسيون. دونك فين كيدخل في اكتيف ايموبيليزي وبالضبط في الروبريك ايموبيليزاسيون كوربوريل نشوف انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج 412000. دونك كنسجلها. كندوز للتيتر اي فالور دو بلاسمون سكون ابل تي في بي. تيتر اي فالور دو بلاسمون فيها 28000 درهم. هذه فين كتكون؟ كتكون في لاكتيف سيركولون في لا كلاس 3. دونك فين غنسجلها؟ غنسجلها من تحت الكريونس كليون تي في بي. شحال القيمه ديالها؟ 28000. فون كوميرسيال. فون كوميرسيال هذا فين كيتسجل في لي زيموبيليزاسيون وبالضبط يعني في لاكتيف ايموبيليزي وبالضبط في لي زيموبيليزاسيون او نون فالور. القيمه ديالو 240000 درهم. ايموبيليزاسيون باردون فون كوميرسيال. فون كوميرسيال كيتسجل
في لاكتيف immobilisé وبالضبط في لي immobilisation incorporelles 240,000 درهم. Voilà, il est là. Immobilisation incorporelle 240 000 dirhams. Produit fini. هذا c'est pas vente, mais produit fini, donc c'est un stock. بحال كيما شفنا matière première, donc la même chose pour le produit fini. شحال فيها 9000 دونك كتكون مسجله في ستوك يعني اكتيف سيركولون اور تريزوري. دونك غادي نجي لهنا الستوك تحت ماتيير بروميير نكتب برودوي فيني فيها 9000 درهم. وغادي نختمو بكليون. كليون 212000 درهم. كليون ديما سي لا كلاس 3 سي كريونس كيجي من تحت ستوك. دونك كندير ستوك تحت منو كريونس كليون كونت اتاشي 212000 درهم. وبالتالي غطيت كاع لي كونت اللي عندي سجلتهم في البيلون وكندير عمليه حسابيه. هاد العمليه الحسابيه دونك الا جمعنا هنا لو توتال دونك نخدموا بكالكولاتريس باش نتاكدوا بان هاد الشيء هذا اللي كنخدموا فيه راه هو هذاك صحيح ماشي كنلعبوا. دونك فين هي هذه كالكولاتريس تري بيان الي لا نجيبها هنا اوكي اي جو في نوتي شحال عندي 10000 درهم. دونك هي الاولى بلس 240 000 dirhams plus 350 000 dirhams plus 412 000 dirhams plus 310 000 dirhams plus 310 000 42 500 plus 117 000 plus 8000 وصلت ل 8000 ياك ولا هي هادي بقات ليا دونك هادي 192 000 درهم 192 000 درهم plus 9000 متبعين معايا ياك très bien 212 000 dirhams 28000 62000 ونختمو باش 7500 دونك دون كومبيان جوج د المليون دونك 2 مليون دو درهم هي هذه اللي هنا دونك صحيحه دونك 2 مليون دو درهم. ندوزو الباسيف. الباسيف شنو عندنا؟ الباسيف غنبداو كابيتال شحال فيه 1,200,000 1,200,000 تري بيان. هذا الريزولتا حنا خصنا نقلبوا عليه راه ما عندناش. اوترو ديت دو فينونسمون بلس 370 000 درهم 370,000 بلس غنزيد هادي 200,000 زائد 14,000 زائد 12,500 12500 اوكي. دونك غنشوف شحال يعطيني. دونك كيعطيني 1,796,500 1,796,500 دونك هو هذا فوالا 1,796,500 سي بون اوكي. غندير عمليه حسابيه التوتال ديال لاكتيف اللي خرج ليا ناقص توتال ديال الباسيف. دونك جو في نوتي سي ها هي 1,796,500 هذا هو التوتال ديال الباسيف. دونك ندير عمليه حسابيه جوج د المليون ناقص 1,796,500 دونك شحال تعطيني؟ دونك كتعطيني 203,500 203,500 كتعطيني 203,500. هاد 203,500 فين غادي نسجلها؟ دونك هي هذه اللي خرجت. هاهي شنو كتعني بعدا؟ دونك on a le total actif supérieur au total passif donc le résultat est un bénéfice. donc ملي كيكون عندك total l'actif كبر من total passif راه كيخرج لك résultat positif. وملي كيكون هذا الريزولتا موجب دونك يعني ربح bénéfice qui doit être enregistré au bilan. فين غيتسجل؟ دونك غنشوفوا فين كيتسجل هو résultat net de l'exercice 203,500. وكاين اللي غيسولني دابا علاش كنكتبوه هنايا تحت الكابيتال؟ الا قلبتي البلان كونطابل غتلقاه في لي كابيتو بروبر كاين كابيتال كاين دي زيلمون كاين الريزولتا نيت دو ليكزارسيس ما كايناش شي بلاصه اخرى. وكاين سؤال اخر ولا خرجت سالبه فين نسجلها؟ واش نسجلها في لاكتيف؟ لا ديما كتسجل هنا. الا كانت يعني خرجت بيرت سالبه دونك غادي نسجلها هنا بلاصه بوزيتيف غادي ندير نيجاتيف ندير ناقص نشوف شحال تخرج ليا.
دونك كيما خرجت لك الريزولطا خصك تسجلها، كانت بوزيتيف غتسجلها، كانت نيجاتيف غادي تسجلها، نيجاتيف كتعني بيرت وبوزيتيف كتعني bénéfice. واضح؟ Voilà. Donc, le même résultat provient aussi la différence entre les produits et charges au niveau de CPC. وهادشي اللي غادي نعرفوه في الفيديو بروشان ان شاء الله اللي غادي نخدموا فيه لو سي بي سي. عندنا التحدي هو خصنا نلقاو نفس الريزولطا. دونك حنا دابا جاوبنا على السؤال الاول établir le bilan de l'entreprise au 31/12/2014. دونك السؤال الثاني établir le compte de produits et charges au 31/12/2014 هو اللي غيكون لوبجي ديال لا فيديو بروشين. نتمنى ان الفيديو كان خفيف ظريف واستفدتوا معايا ونشوفكم في الفيديو اللاحق ان شاء الله. دونك خدموا لو سي بي سي، دونك غادي تلقاو لا سوليسيون في لا فيديو بروشين. يلا تشاو تشاو سلام.